قال حبيب الكربلاء استقبل المظلوم ولا لا تحضر للملا استقبل المظلوم وصل حبيب الكربلاء استقبل المظلوم ولا لا تحضر للملا استقبل المظلوم وصل حبيب الكربلاء استقبل المظلوم ولا لا تحضر للملا استقبل المظلوم يا حبيب ابن البتول لا تخل نصرته كربلاء يقول انضل حصور بك واخوته يا حبيب ابن البتول لا تخل نصرته كربلاء كربلاء يكون شيخ المرتضى الطلقية ما لا لا يا حبيب وعندها قال مرام جرى حسين ما ارتفع ليه يا علم كربلاء حبيب الكربلاء استقبل المظلوم ولا لا تحضر